السلام عليكم. معكم حمزة القراوي 31 عام, co-fondateur de la société Conseil for IT. Après une expérience de 6 ans ou 7 ans dans le salariat, soit dans des sociétés de client final ou une société de service, donc j'ai décidé de me lancer dans l'entrepreneuriat. Donc le parcours ديالي سهل. Donc كنت في l'université شعيب بكالي جديدة, faculté de sciences. Donc j'ai fait la licence dans les nouvelles technologies d'information et de communication. Ensuite j'ai fini la fac جديدة le master ديالي في الريزو télécom. Et maintenant donc كنت رافض اصلا الفكره ديال نخدم في ليطا ولا هذا. دونك ليدي كانت من الاول نمشي في لو سالاريال بريفي, حيت كاين كتقول راه كاين افاق, كاين ان افونسمون رابيد. فاش بديت في une société de service donc اللي رونومي في المغرب, اللي خدات pas mal de prix avec Microsoft. donc j'étais في الاول support donc pendant واحد une année et demie. من بعد على حساب bien sûr ملي كتخدم مزيان des fois كيكونوا les fleurs tu peux recueillir la récolte ديالك. donc طلعت consultant عند la même entreprise. donc كملت معاهم plus ou moins واحد 3 سنين اخرى comme étant consultant في les solutions ديال la partie système, donc soit l'industrialisation des postes de travail, la partie AD, la partie sauvegarde, stockage, donc le spectre large de la partie système d'information. Donc ensuite j'ai une grande boîte في المغرب ديال l'agroalimentaire, surtout في le domaine des boissons. donc كنهضروا على 7 filiales في المغرب كامل. كنهضروا على tu gères donc le service IT. donc انا كنت responsable infrastructure informatique, donc tout ce qui est système, tout ce qui est réseau كنت responsable عليه. donc كنهضروا على une société اللي فيها 1000 personnes et كما قلت لكم واحد لي 7 ولا 8 سيت في المغرب. donc ensuite directement بدات تلاقيت مع la communauté في le cadre d'un projet NIT, un grand projet fait de la société. donc في le cadre de le projet تلاقيت مع la communauté, كانوا des gens اللي شفتهم intéressants, instructifs وكلشي. je passais des moments شويه j'étais pas trop satisfait من l'entreprise اللي كنت فيها. donc ما كنتش كنفكر ندير l'entrepreneuriat bien sûr, كنفكر غنشوف une autre boîte ولا غنمشي نبدل الخدمه. mais ensuite après la rencontre ديال la communauté حسيت بداك لو بروجي اللي يقدر يكون très intéressant نقدر نمشي فيه. bien sûr تحطوا قدامي شنو لو بلان الخدمه كيفاش غادي يكون, شنو كيدار في لا كوميونيتي. ça a été très intéressant هذاك لو سيستيم. دونك مشيت. ça a été بحال هكا après un pause café. قلت يلاه انا من الناس اللي زعما جو برون دي ريسك, ما كنتسناش شي مرات, ما كنفكرش جوج مرات. اي كتعاون هذه في هاد سورتو في هاد لي ديسيجن هادو. اي علاش كنقول لك راه دي فوا ما خصكش تفكر جوج مرات, سي كو ديريكتومون من مور انا غادي نلونسي دونك لونتربريز ديالي مع لا كوميونيتي. اللي قلت لك راه لونسيتها في لو 15 فيفري 2020, دونك افون كوفيد. ديريكتومون 15 يوم ديال فين غادي نقاد الوراق, غادي نبدا الخدمه افيكتيف 1 مارس. 15 مارس نخصم نخدموا ا ديستانس. 21 مارس سيتي كوفيد, سيتي كونفينمون جينيرال. mais هنا ça montre هاد la solidité ديال لو بروجي ولا هاد ديال لا كوميونيتي. سي كو قدرات لا سوسيتي كونساي فور ايتي تبقى عايشه. درنا pas mal de projets avec des grands clients, donc كانوا واحد 2 3 grands clients, un chiffre d'affaires qui était intéressant pour une PME. donc je pense que هاد le lancement اللي درت ولا هذاك لو ريسك اللي خديت, les fruits ديالو تريكولتاو في la même année, chose que je pense une PME normale صعيب عليها دير les mêmes résultats, surtout في les circonstances de Covid. la communauté فاش عاونتني في لو ديبار سيتي في كلشي. دونك لي بروبليماتيك علاش اللي مثلا كانوا مخلينيش ندير الانتربرونيا من لا فيزيون ديالي اللي كنت فيها. كيما قلت لك جيت ان ريسبونسابل انفرا ديال اون غرون ستركتور. كيبان لك سي البورتفوي دافوار ان بورتفوي كليون اللي غتقدر تبدا معاهم, حيت ما يمكنش تبدا البروسبكسيون دو زيرو. سي ديفيسيل بور سو لونسي الا ما كانش عندك دوطخ ريسورس. ثاني حاجه سي لو ريسورس ديال كوم بيرسونيل. دونك انا غنتلونسا, انا شوي كوفونداتور avec ma femme اللي ما كديرش لو دومين دونك اي تي, مي سي بلوس في لا بارتي ادمينستراتيف, لا بارتي كونساي اي في لا بارتي دونك فينانسيير. دونك خصني لي زيكيب اللي غنعتمد عليهم باش نقدر نمشي في لونتربريز. اي لا تروازيام شوز سي فلوس.
سي باش غنشري هذا الماتيريال منين غنشري هذا الماتيريال. انوتي كو خرجت زيرو كو جي ديماري البروجي نقدر نقول لكم افيك زيرو ديرهم. دونك هنا نقدر نشرح لكم علاش نقول لك لا كوميونيتي لو بلوس اللي عطاتني. دونك كانوا دي بورتفوي كانوا دي زوبورتونيتي اللي سيزيتهم. عاوتاني هنا حاجه وحده الناس ما يمشيوش فيها غالطين سي كو خص تخدم. غنعطيك لونفيرونمون فين تخدم مي الا ما خدمتيش الا ما ضربتيش تماره ما حفيتيش الصباط ما غاديش تقدر دير هاد لي ريزولتا اللي كنهضروا عليهم دابا. دونك كان لو كادر من لا كوميونيتي. دونك لي بورتفوي لي كليون ديالي كانوا من لا كوميونيتي خديتهم بلي ريكومونداسيون بالبوش ا اوغي و بلا بارتي بروسبكسيون ماركتينغ اللي كنخدموا عليها اونصومبل. دونك حاجه اخرى من لا كوميونيتي ما كتعطيكش غير هي دي كليون مي كتوري كيفاش جيب دي كليون. دونك كنرجعوا للمثل ما تعطينيش حوته كل نهار ولكن علمني كيفاش نصيد ديك الحوته. دونك هذا لو برينسيپ هو اللي كاين فعال بزاف. دونك خديت لي بريميي كليون خدينا كانوا لي ريسورس لي زيكيب تفورميت انا براسي في ان دومين اللي كان جديد عليا شويه. دونك انا كنت في السيستيم لا فوا اي بي سي كلكو شوز دو نوفو تعلمت فيها تسيرتيفيت. دونك هنا عاوتاني الحاجه اللي نقدر نقول لك لو بلوس لا كوميونيتي سي كو الخدمه كتكون ستركتوري ماشي غير اجي وخدم. دونك كانت اون فورماسيون كانت اون سيرتيفيكاسيون في لي سوليوشن اللي كنخدموا فيهم. دونك نمر لي سيرتيفيكاسيون مشيت مع لي زوتر بارتنير وخدمت كوم ايتون ان كونسلتون. دونك وكانت هذيك لابرونتيساج دونك في لو تيران. هنا عاوتاني كانت لا فالور اجوتي ديالي بيسكو انا جاي من لو دومين انفراستركتور. دونك كانوا دي بروبليماتيك اللي كيكونوا في دي بروجي اللي نورمالمون قدرت نعاون. دونك كانت اون بيتيت كونتريبيسيون تاعنا في لا كوميونيتي. دونك هنا كيبين لا سوليديتي ان بو ولونتريد ديال لي زيكيب كاملين. من هنا قدرت انه نقدر انا نمشي نجيري بروجي راسي. دونك تعلمت كيفاش نجيري بروجي دو ا زد. كانوا بيان سور كيلكو فاي كيلكو فوت مي لقيت اللي غادي واخا نغلط غادي يقدر يهز معايا الحمل. دونك با مال دو فوا لي بروبليم دو ريكوفرمون في المغرب راه كلشي عارفهم مي كيما قلت لك كتلقى اللي يهز عليك الدقه ويعاونك. زعما كون ما كانش هادشي سورتو في لا بارتي كوفيد ما نظنش كنا نقدروا نديروا ان بون كانت كونسي فوريتي تقدر دير ان بون بروجي. كونسي فوريتي من مر واحد العام كيما قلت لك اللي كان صعيب في كوفيد مي كان لاد ودات ان بون شيفر دافير. نقدر نقول لك دابا في لو موا 8 لو شيفر دافير اللي كنا وصلنا ليه في 2020 ديجا وصلنا ليه دابا. دونك اون بارل على واحد 30% دو بلوس ديال الشيفر دافير ولا اكثر في هذا ليكزارسيس. وكنتسناو كنحاولوا دونك من هنا لخد العام لو تارغيت ديالنا سي كنطلعوا ب 50% في لو شيفر دافير. دونك حنا كنحاولوا نخدموا عليها سورتو فين وصلت كونساي فوريتي بلاد ديال الباتريمون اللي كندار مع عاوتاني مع لا كوميونيتي. دونك سوا الباتريمون ديال كونساي فوريتي سوا لابرونتيساج اللي خدينا حتى حنا كوم زعما انيشياتور ولا لو موتور ديال لونتربريز. دونك لونتربريز خدات واحد لو كود بوس كبير. دونك دابا كاين دي كليون انتريسون دي بروجي لي شيفر دافير ديالهم كبر من لي شيفر دافير اللي كانوا داك العام افيك دي كليون اللي هما الكابيتال ديالهم ولي شيفر دافير ديالهم حتى هو كبر من داكشي اللي كان داك العام. الا قلت لك في لاني 2020 كان عندنا بلوز او موان واحد 20 كليون فاسيلمون في هذا العام. دونك زدنا عليهم واحد 15 اخرى ولا هذا. دونك اون بارل دابا على واحد لا كليونتيل لي كونساي فوريتي ديال 35 كليون avec des commandes différentes et élargina شويه حتى لو دومين ديال الخدمه. دونك on était concentré في لا فوا اي بي. دابا قدرنا نزدنا لا بارتي سي ار ام زدنا حتى لا بارتي ماتيريال لا بارتي انفرا اللي نورمالمون اللي كنت كنقدر نعرف نديرها واللي كنت نقدر حتى هي نخدم بها. دونك ان شاء الله الا كملنا هكا جو بونس اون بو افوار التارغيتين ديالنا في 2021 اللي هو اون اوغمونطاسيون دو شيفر دافير ديال 50%. et je pense que c'est un bon début pour une société عندها 2 ans تكون عندها 2 ans. دونك النصيحه اللي نقدر نعطي لي جون ولا الشباب دونك انا منكم سي كو دابا فين عندنا الفرصه. حيت كنشوف راسي انا مثلا كون كنت تعطلت 5 سنين 6 سنين ولا هذا صعيب الحال باش ندير ان ديبار من الاول. سورتو غادي يكونوا بلوس دونجاجمون على اللي عندك دابا وتال كتكون صعيب عليك تعاود لابرونتيساج من جديد ديال شي حاجه جديده. واخا في الحقيقه راه ديما حنا كنتعلموا. عاد كنقول لي جون لي ديبيوتون عاوتاني سي كو عندكم اون مارج دو ريسك عندك اون مارج دو مانوفر بروفيتي فيها دابا. يلا غتبدا لا كارير ديالك حاول ديسينيها من الاول. دونك سوا من الاول غتقول راني غندير لونتربريز ديالي ها هما كيما قلت كاين ان انفيرونمون اللي كيعاون باش نقدروا نعاونوا لي ستارت اب وكيطلعوا وكيزيدوا لقدام. دونك عندك باقي فخي تقدر تتعلم من جديد
عندك لا بارتي ريسك، دونك مازال ما بديتيش حياتك فيهم لي زونغاجمون الكبار، باقي تقدر يعني عندك في الاعوام اللي تقدر تضيعهم باش تتعلم، حيت ما غتضيعهمش هكاك. مي اغلبيه انا نقول لك غيكون سوكسي. دونك انا كنهضر في لو كان ما كانش لو سوكسي ولا كان معطل، مي ايماجينون كو كاين لو سوكسي بلاص ما تبدا على 40 عام غتبدا على 22 عام على 23 عام غتبدا تبني هذاك لا كارير ديالك. انا براسي كنقول كون رجعت بيا الايام لور ما كرهتش نلقاو اون اوبورتونيتي بحال هذه كنت نقدر نتلونسا فيها. بور لي جون اللي خدامين اللي ديجا دابا سالاري، دونك راه تو كابيتاليزي واحد الباتريمون ديالك وواحد لو سافوار فير وواحد لو ريزو ديالك تقدر تاكسبلواتيه باش تقدر تخدم نيت انت، وغيعطيك واحد الدفعه عاوتاني غتكون بلوز افونتاجي كو هذاك اللي بادي جديد، حيت عندك واحد لا شويه مع ليد مع المساعده راه ان شاء الله دغيا كتقدر توصل. سي ان ريسك ا بروندر مي سي ان ريسك غانيون، سي ان باري غانيون كنقول انا. اي جانفيت تو لو موند ا لو بروندر، ما خاطر والو، حاول ديرو، الا نجح راه عندك لو سوكسي وغينجح، ما كاينش الا ما نجحش. دونك خذ لو ريسك ديالك. Et باش نكلوتوريو دونك جو ريميرسي كاع لي زيكيب اللي خدموا معايا في لا بارتي كومونيتي باش نقدر ما كونسي فواليتي توصل زعما لهاد الشويه اللي وصلت ليه. اي برينسيبالمون لو مينتور ديال لا كوميونيتي كي فريمون ايدي وداونا هاد لو كود بوس باش قدرنا نوصلوا لكونسي فواليتي، انها تولي بي ام اللي دابا شويه ستابل اللي ان شاء الله تقدر تكمل من هنا لقدام.